الله بكم، بعض البلاد كبعض المقيمين بخارج بعض بلادهم يعملون ما يسمى بمبادرة لشراء السيارات، فهل هذا شيء جائز أو فيه شيء من الحرمة؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. صورة هذه المبادرة: الدولة كانت لا تدخل سيارة إلا إذا دفع صاحبها جمركا معينا، مبلغا معينا من المال، وكان يدفع هذا الجمرك بالعملة المحلية. وكان هذا المبلغ لا يسترد. مثلا إذا جاء الإنسان بسيارة ب100,000 مثلا، سيدفع عليها 20,000 جنيه جمركا حتى تسهل له الأوراق وتأذن له بالدخول، وال20,000 لا ترد إلى صاحبها. ثم أصدرت الدولة قرارا بأن من يريد أن يدخل سيارة سوف يدفع الجمرك بدلا من أن يدفعه بالعملة المحلية الجنيه، سيدفعه مثلا 5,000 دولار بالعملة الأجنبية، ويظل هذا 5 سنوات ثم يسترده بالعملة المحلية. أولا، عند النظر إلى هذا القرار وجدنا أن عند تصور الفتوى وجدنا أن المبلغ الذي كان يدفعه بالجنيه مثلا كان يدفع ما يعادل، يدفع بالعملة المحلية ما يعادل مثلا 10,000 دولار، فنزلوه إلى 7,000 دولار. هذه واحدة. الأمر الثاني أنهم قالوا إذا دفع 7,000 دولار كأنه دفع الجمرك للدولة والدولة لن ترده إليه كالعادة، لا، الدولة ستأخذه لمدة 5 سنوات ثم ترده إليه بالعملة المحلية. فاشتبه هذا الحكم على بعض الناس من حيث أن الإنسان سيدفع بعملة أجنبية ويشترط عليه أن يأخذها بالعملة المحلية، فقالوا هذا قرض وشرط فلا يجوز، وإنما من أقرض إنسانا بعملة لابد أن يردها بنفس العملة بدون شرط، إلا إذا اتفق على ذلك عند السداد لا عند الإقراض. هذه القاعدة صحيحة، لكن السؤال: هل الذي يحدث في المسألة التي نتحدث بصددها قرض؟ هل الرجل يقرض الدولة 7,000 دولار وتشترط الدولة عليه أن تردها بالجنيه المصري؟ الجواب: ليس قرض، إذن لا تطبق عليه أحكام القرض. إذن ما هو الحكم؟ حكم أن الدولة كانت تأخذ هذه الجمارك ولا تردها، ثم قالت الدولة سأردها لك لكن بغير العملة التي دفعت، فهذه هبة من الدولة إليك. فالذي أراه في هذه المسألة أنه الجواز، والله أعلم. هب أن الدولة قالت أن جمرك السيارة 7,000 ولن ترده، 7,000 دولار ولن ترده. من يريد أن يدخل السيارة سيدفع 7,000 دولار حتى تنتهي أوراقه وتدخلها ولن يأخذها، لكنها قالت سنأخذ 7,000 وتظل عندهم 5 سنوات ثم يردونها بالعملة المحلية، يعني ما يقابل 7,000 في زمن السداد. فوجهة نظري قد تكون صوابا أو خطأ أن هذا هبة من الدولة لهذا الرجل، لأن الدولة كانت تأخذ الجمارك ولا تردها،
سترد شيئا منها أو تردها بطريقة معينة أو تهب للرجل مرة أخرى هذا المال. فالذي أراه والله أعلم الجواز، والله تعالى أعلم. نعم. أحسن الله إليكم شيخنا ونفع الله بكم. وهذا سائل يسأل عن تعليم المتون الفقهية لديكم حفظكم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ليست متون فقهية فقط، بل قسمنا العلم إلى 3 أقسام: المرحلة التأسيسية، مرحلة الشرح والتفصيل، مرحلة التخصص. في المرحلة التأسيسية كتبنا عدة بدايات نحن وبعض إخواننا في الفقه والعقيدة والسيرة وأصول الفقه وعلوم القرآن والبلاغة والنحو والمواريث ونحو ذلك. ومن أراد أن يدخل في المرحلة التأسيسية لطالب العلم يتواصل مع الشيخ أحمد سلام أو مع الشيخ ربيع، ويبدأ يبدأ مثلا بكتاب البداية في العقيدة، متن صغير جدا، إذا سمعه في الهاتف يأخذ إجازة فيه، وهكذا. والبداية في الحديث والبداية في أصول الفقه وبداية المتفقه والبداية في السيرة الخلاصة البهية ونحو ذلك، حتى يأخذ 15 إجازة في البدايات في علوم الشرع وعلوم اللغة. ثم ينتقل إلى المرحلة الثانية، مرحلة الأدلة والشرح والتفصيل. يحدد له كتاب يقرأ ويختبر فيه ويأخذ إجازة أيضا فيه، حتى يأخذ 15 إجازة أيضا في شروح هذه الكتب. ثم ينتقل إلى المرحلة الثالثة، وهي مرحلة التخصص. ومرحلة التخصص هذه يختار لنفسه علما أو علمين أو 3، ونبدأ نرشح له بعض الكتب حتى يعلو كعبه في هذا العلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق طلبة العلم لما يحب ويرضى. والطريقة الثانية لمن كان قد حصل على الثانوية العامة أو ما يعادلها، يمكن أن يدخل معنا في جامعة صفوة كلية العلوم الشرعية والعربية 4 سنوات. يبدأ يترقى من سنة إلى سنة، وكل سنة فيها فصلان دراسيان. وهذه الكلية تدرس علوم الشرع وعلوم اللغة وعلم الفقه في 4 مذاهب، يختار المذهب الذي يريد أن يدرس الفقه عليه. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك فيكم وعليكم، وسوف نرسل رابط الاشتراك في هذه الجامعة. بدأ التسجيل في جامعة صفوة كلية